بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أبنائي بناتي الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله راح نشرح محاضرة الخامسة من مادة تقويم الأسنان. الموضوع اليوم Removable Orthodontic Appliances. تعريف Removable Orthodontic Appliance that are designed to be taken out from the mouth by the patient. يعني إنه المريض يقدر يشيل التقويم يعني متى ما يشاء. Mode of action of removable appliances. شلون تشتغل هذه removable appliances؟ أول شيء شو تسوي لنا tipping movements, because a removable appliance applies a single point contact force to the crown of a tooth. يعني القوة راح تتسلط على single point على الكراون. التوث ايش حيصير بيه؟ tilts around a fulcrum, center of resistance, which is in a single root tooth. طبعا هذا center of resistance بالأسنان اللي بيها one root راح يكون approximately 40% of the root length from the apex. يعني قريب عن الأبيكس أكثر مما قريب عن الانسايزال ايج. طبعا هذا شنو؟ بالسنجل روت توث. فايش راح يصير هنا؟ التيبينج موفمنت أني أسلط فورس، هذه الفورس أسلطها على 1 بوينت. إيش حيصير؟ الكراون تلتد والروت أيضا تلتد بالاتجاه المعاكس. هنا صار؟ هنا شكو center of resistance or fulcrum. هو احنا قلنا 40% يبتعد من الابيكس، من الروت ابيكس. هذه البوزيشن مالته. طبعا هاي اذا كان نورمال بون، نورمال بريودنشيوم، هاي بالنورمال توث. Another mode of action هو movement of block of teeth. ليش؟ لأنه a removable orthodontic appliance connected by acrylic base plate. They are more efficient at moving blocks of teeth than fixed appliance. هنا block of teeth تتحرك. هذا شنو اللي يساعدني بيه؟ تشوفون هذه الأكريليك بيس بليت هي هاي اللي تساعدني بحركة الأسنان as a block. هاي ما أقدر أحصل عليها بالفيكس appliance. Another mode of action influencing the eruption of opposing teeth. يعني شنو؟ أنا هنا خليت flat anterior bite plane. هذه الفلات anterior bite plane منعت الكونتاكت between maxillary and mandibular teeth. منعت ماكو intermaxillary contact. فش حيصير؟ اللور incisor راح تكون free، فراح يصير بها over eruption. هاي شو وقت أحتاجها من أريد أسوي reduction للأوفر بايت؟ لما عندي deep bite أريد أعالجها، أخلي anterior bite plane. فإذا هنا إيش سوى لي؟ influencing the eruption of opposing teeth. حفز لي ال eruption of opposing teeth. Another mode of action تتذكرون هو شرحنا على البكال كابينج. هنا إيش راح يسوي لي؟ disocclude the occlusion، راح يفتح لي الأوكلوجن. هم يفيدني لما أريد أسوي treatment للكروس بايت anterior cross بايت. وهنا شي يفيدني؟ ممكن إنه يصير intrusion للبكال segment، راح يصير بيها intrusion، فراح تقلل لي حالات لما يكون عندي increase بالvertical dimension. Indication for the use of removable appliance. Also widely utilized in the past. بالماضي كان الاعتماد كله على removable appliance. الحقيقة هنا حاليا جدا قل. قبل كان sole appliance to treat malocclusion. هسه لا. Increasing availability and acceptance of fixed appliances. فهذا ايش سوى limitation لل uses of removable appliance، لأنه الفيكس عوض عنه وصار متاح، الأسعار صارت مناسبة، فشوية شوية بدأ ينحصر
استخدام ال removable appliances إلا في حالات معينة. هو is only capable of producing tilting movement of individual teeth. هسه احنا قلنا قبل شوية block of teeth، لكن أخلي في بالي شلون راح يحرك هاي البلوك اوف تيث؟ فقط tilting. ترى ما يسوي لها bodily movement، ما ممكن تتحرك. هاي طبعا انواع التايب اوف موفمنت راح تاخذوها ان شاء الله محاضرة كاملة، لكن حتى يعني تكون الصورة واضحة، هنا أنا راح يحرك لي بلوك اوف تيث لكن فقط tilting. من احتاج اسوي more complex راح بالريموفابل ابلاينس ما راح اقدر احصل على complex tooth movement. فهنا أنا استخدم الفيكس. إذن صار استخدامي للريموفابل as adjunct to fix appliance treatment، مجرد معاون ومساعد للفيكس appliance treatment. أيضا قلنا يساعدني إنه for applying extraoral traction to segments of teeth or an entire arch to help achieve intrusion and or distal movement، مثل ما شرحت لكم بالمحاضرة السابقة شلون أقدر أستخدم extraoral force by مساعدة removable appliance in combination with removable appliance. يعني أقدر أسوي intrusion، أقدر أسوي distal movement، أقدر أسوي restrain the growth of المجزلة وهكذا. another use هنا تشوفون هاي سكرو، فراح يسوي لي moving للposterior teeth، يعني block of teeth راح يصير بيها moving palatally، يصير tilted palatally. بس أنا أرجع وأقول فقط tilted، يعني tipping movement لهاي الأسنان، ما ممكن يصير bodily movement by removable appliance. مثل ما شرحنا قبل شوية، إذا كان عندنا ديب بايت هنا شو نستخدم anterior bite plane، هاي خلوها في بالكم. بينما إذا كان عندي بالعكس أريد أسوي intrusion للبكال segment، أو إيش عندي anterior cross bite أريد أفتح الأوكلوجن حتى يصلح الكروس بايت، راح أستخدم posterior bite plane or buccal cupping. أيضا removable appliance قلنا نستخدمه as a space maintainer، وأيضا قلنا نستخدمه as a retainer after orthodontic treatment. disadvantage and advantage of removable orthodontic appliances. الادفانتجز خلينا نجي نشوفها. can be removed for tooth brushing، يعني راح يحافظ لي على oral hygiene، لأنه يعني يقدر يرفع المريض وينظفه. palatal coverage increase encourage easy to adjust، بسهولة أسوي له adjustment. وبالنسبة للانكوريج شرحناها في أكثر من مرة شلون يساعد لي الأكريليك على الانكوريج reinforcement. less risk of iatrogenic damage، يعني مثلا الروت resorption بالنسبة للفيكس appliance فيه هواية مشاكل. الريموفابل أقل. acrylic can be thickened to form flat anterior bite plane or buccal capping. مثل ما قلنا أسوي modification للأكريليك وأقدر أسوي أما anterior bite plane or posterior. useful as passive retainer or space maintainer، قلنا نقدر نستخدمه. can be used to transmit force to block of teeth، مثل ما شرحنا. سنجي على disadvantages. appliance can be left out، يعني إنه البيشنت ما يعجبه يرفع الابلاينس، وبالتالي ماكو orthodontic movement، ماكو treatment، ماكو result، لأن راح يعتمد لي على البيشنت compliance. good technician required، أني أحتاج technician مضبوط حتى يسوي، مو مثل fix appliance يعتمد على الأورثودونتست. affect speech، يصير عنده صعوبة بالنطق من يرتدي ال removable orthodontic appliance. intermaxillary traction not practicable، ما أقدر أسوي intermaxillary traction، ما ممكن ويا removable appliance. هاي بعدين تعرفون شنو هذا معناته ال intermaxillary traction. lower removable appliances are difficult to tolerate، طبعا اللور كلش صعب إنه يتحمله، لأنه الكلاسب راح تصير على القام، وعندنا lingual tipping of posterior teeth يمنع البوزيشن of
الكلاس راح يصير نوع من الirritation. Not sufficient for multiple individual tooth movements at the same time. ما ممكن أقدر أخلي مجموعة أسنان تتحرك ويا removable appliance في آن واحد. يحتاج كل مرة أبدل الابلاينس، أبدل الديزاين حتى أسويه. فلهذا احنا حاليا يعني كل الشغل تقريبا هو fix appliance، ما عدا فقط ال indicated cases نستخدم بها removable appliance اللي هي limited. بالنسبة للlower removable appliance less well tolerated by patients، هسه قلنا this is due to what? Their encroachment upon tongue space. التانك هو قاعد بسبيس صغير، يجي هنا كلاسب وأكريليك وزي السبرينج ما ممكن يصير، طبعا يؤذي جدا. يعني مو ما ممكن وإنما يعني uncomfortable. فما يعني اللور removable appliance حقيقة يعني not indicated. مثل ما قلنا بالرغم من انه هو ما يسوي لي الايتروجينيك دامج مثل الروت ريزوربشن or decalcification، لكن can be detrimental to the patient وقت if used inappropriately. يعني إذا أني استخدمت أو المريض استخدم بصورة غير صحيحة، أو كان الديزاين غير صحيح، أو لأي سبب إنه ال uncooperative patient مرات يستخدمه فراح يصير detrimental، يعني راح يؤذي. أنا قايلة لكم الأورثودونتيك نخلي ميزان risk and benefit. إذا أشوف هذا البيشنت ما راح يستخدم بالصورة الصحيحة، أترك العلاج بالريموفبل أبلاينس وأنتظر إلى أن أخلي له فيكس أبلاينس. إيش يعتمد هنا؟ يعتمد على البيشنت، وأيضا أحيانا يعتمد على الدنتست إذا كان جنرال براكتيشنر ما كان أورثودونتست، ويكون ديزاين مو صحيح. حقيقة أنا شفت هيك كيسات مستخدمين wrong design فديستركتيف صار أكثر مما هو corrective. فبي careful ويا removable appliance. Skill هنا skill is required to judge the situations where they are used and applicable and to carry out tooth movement effectively. إذن المهارة جدا مهمة حتى أني أخمن الحالات اللي عندي، وهل ممكن أني applicable إنه أستخدم removable appliance. هذه جدا مهمة. هاي طبعا للجي بي للجنرال براكتيشنر نأكد على هذا الكلام. ممكن أني أسوي له destructive، يصير destructive effect due to wrong treatment. منين ينصنع ال removable orthodontic appliance؟ mainly من الستينلس ستيل and acrylic. الستينلس ستيل be relatively inexpensive, easily formed and exhibit good stiffness. هذه وبعد أيضا أكو أمور كثيرة مفيدة مثل البايو كومباتيبلتي، وإنه الستينلس ستيل ما يصير براس. أكو كثير إحنا شرحنا لكم إياها من الفيزيكال بروبرتي اللي تساعدني إنه أستخدم الستينلس ستيل inside the patient mouth. شلون أسوي designing للremovable appliances؟ General principle: the design should never be delegated to a laboratory as they are only able to utilize the information provided by the plaster cast. هاي كلش مهمة. أنا ما أفوض التكنيشن إنه هو يجي يختار لي الديزاين، ولا ألقي هاي المسؤولية على عاتقه. ليش؟ لأنه مجرد إنه يشوف البلاستر كاست ويقرأ ويستخدم التعليمات اللي عليها، ما عنده imagination على الدايركشن، على ال type of tooth movement اللي أريدها، على ال amount of force. هذا ما له علاقة بالتكنيشن. فلهذا كلش مهم إنه success depends upon designing an appliance that is easy for the patient to insert and wear and is relevant to the occlusal aims of treatment. يعني لازم يتصف
كل هاي المواصفات حتى ينجح عندي الديزاين. الخطوات طبعا أول شيء لازم أعرف الكومبوننت اللي هي active component, retentive or retaining the appliance يعني retentive component, anchorage and base plate. أكو نقطة جدا مهمة أخليها في بالي من أنوي على الأورثودونتيك removable orthodontic appliances. إحنا أحيانا البيشنت يحتاج extraction في كل الحالات اللي يعني التريتمنت بلان تكون مالتي removable appliance. في كل الحالات deferred, the extraction should be deferred until after an appliance is fitted. أأخره أأجله باليوم اللي أسوي fitting للأبلاينس. ليش؟ هاي أكو twofold يعني هذا الأنسر ب twofold aspect، يعني وجهة نظر بهذا الأمر كلش مهمة لازم تفهموا. هذا مهم الموضوع. ليش أنا ما أسوي extraction؟ منو يقدر يتخيل؟ أول نقطة if the extractions are carried out first, there is a real risk that the teeth posterior to the extraction site will drift forward, resulting in an appliance that doesn't fit well or even does not fit at all. يعني أني عندي extraction اليوم، قلعت التوث وأخذت إمبريشن ورا أسبوع أو ورا 10 أيام، مرات يتأخر ورا أسبوعين يكمل الأبلاينس. يجي البيشنت أريد أسوي له إنسيرشن ما يقعد. ليش؟ لأنه إحنا نعرف بالميجر دريفت رأسا تيجي البوستيرير تيث فورورد تغير لي المسافات، تاخذ المسافة مال التوث اللي سويت له إكستراكشن. فأبد ما أسوي إكستراكشن. السبب الآخر أحياناً البيشنت decide after an appliance is fitted that they don't wish to continue wearing it and therefore decide against continuing with treatment. هنا المريض إذا حضرت على لحظة قرر إنه ما راح يلبس الأبلاينس، يعني احتمال أني بيوم الانسيرشن قال أني ما أخليه. فبهالحالة أني سويت؟ أني قلعت له التوث وممكن صارت له dimensional change، تغير المكان، وأيضا قرر إنه ما يلبسه. فعلى شنو أني أسوي له extraction؟ المريض لازم يقتنع تماما إنه هو راح يرتدي removable orthodontic appliance. يلا أني أسوي extraction اللي أحتاجها. Rarely it is necessary to carry out extractions first. في هاي حالات كلش نادرة. For example, when a displaced tooth will interfere with the design. مرات يسوي interference with the design بس. However, even in these cases, it is preferable to take impressions for the fabrication of the appliance before the extraction and to instruct the technician to remove the tooth concerned from the model. The appliance should then be fitted as soon as practicable after the tooth or teeth are extracted. هاي يعني شنو معنات الكلام؟ يعني أنا أحياناً يصير interfering ويا الديزاين مالتي، فمن أجي آخذ الإمبريشن أقول خلي أقلع التوث، يلا آخذه. مو صحيح. آخذ الإمبريشن أعطي instruction للتكنيشن إنه remove the tooth اللي أنا أقرر أقلعه من ألبس الأبلاينس. فبالتالي شو وقت أقلعه؟ من يجيب لي الأبلاينس بيوم الانسيرشن أقلع التوث والسلام. الكومبوننت اوف removable appliance مثل ما قلنا active component اللي هو spring, labial, balls, screws and elastics. near retentive component مثل clasp and balls. anchorage مثل clasp and contact of base plate with non-moving part. رابعا البيز plate اللي هي form the framework and also provides anchorage. هسه نجي على السبرينج. Springs are the most commonly used active component. Their design can readily be adapted to the need of particular clinical situation and they are inexpensive. احنا نقدر نصنع السبرينج بكل الاشكال حسب الحاجة وحسب التوث to be moved، حسب الدايركشن. فإذا وهي inexpensive. However, a skilled technician is required to fabricate a spring that work efficiently
with the minimum of adjustment on fitting. طبعا يعني ايش قد حلو اذا تكنيشن شاطر رأسا اجيب الابلاينس اسوي له انسرشن يقعد minimum adjustment احتاج، فاذا احتاج تكنيشن شاطر. هنا أنا palatal finger spring اللي هو guarding finger spring، وهنا أنا buccal canine retractor هسه راح نشرح عليها. السبرينج اكو فد خاصية كلش مهمة لازم أعرفها، هذه المعادلة جدا مهمة بالتقويم، اللي هي فورس تتناسب طرديا ويا نصف القطر، هنا أنا راديوس نصف القطر أس 4 في دي اللي هو الديفليكشن، وتتناسب عكسيا ويا الطول أس 3. فهنا الديفليكشن on activation هو دي ولينث وراديوس، فهذه العلاقة جدا مهمة. ايش راح يصير عندي؟ Doubling the diameter of the wire increase the force or stiffness by 16 times. يعني إذا أضاعف الراديوس، هنا أنا مو يقول أنت تضاعف الدايمتر، من أضاعف الدايمتر يعني إيش راح يتضاعف عندي؟ راح يتضاعف عندي الآر. زين، هنا الفورس ايش قد راح تزيد؟ 16 مرة. زين، doubling its length reduce the force by 8 times، بينما من أضاعف الطول راح تقل 8 مرات. هذه معادلة رياضية. The deflection for a given load is proportional to the third power of the length. طبعا هو ويا الطولة أس 3 للسبرينج، وعكسيا ويا الدايمتر اللي هو راديوس أس 4. إذا أني شو أسوي؟ شو تفيدني هاي المعادلة؟ Incorporation of coil increases the effective length of the spring and thereby increase the deflection. شلون أزيد اللينث؟ عندي small oral cavity، ما أقدر أسوي spring كلش طويل، أخلي coil. Incorporate a coil. إيش راح يزيد لي effective length بنفس الوقت deflection. فإذا small change, even a small change in the diameter or length of wire used in the construction of a spring. إيش راح يصير؟ Profound impact upon the force delivered. راح يكون أثر كلش كبير وواضح على القوة المسلطة. It is obviously desirable to deliver. هذه طبعا جدا مهمة، خليت لكم إياها بالأصفر ودائما نكررها بالمختبر وبالمحاضرة. شنو desirable amount of force بالنسبة للأورثودونتيك تريتمنت؟ إيش لازم تكون؟ لازم تكون light physiological force over a long activation range. ليش؟ لأن أنا دا أتعامل ويا cells، ويا blood vessels، ويا bone، ما دا أتعامل أني ويا stone أو ويا بلوكة، دا أتعامل ويا vital tissue. فلازم desirable amount of force تكون light physiological زين over a long activation range, but there are practical restrictions upon the length and diameter of the wire used to construct a spring. يعني أنا ما أقدر أطول الواير براحتي لأنه أنا عندي small oral cavity ومحددة بيه. فإيش حيصير؟ The span of a spring usually constrained by the size of the arch or the depth of the sulcus، مثل ما قلت لكم محددة أنا. However, incorporating a coil into the design of a spring increase the length، راح يزيد لي length. Therefore راح يصير عندي in the result in the application of a smaller force for a given deflection. Spring with coil will work more efficiently if it is activated in the direction that the wire has been wound, so that the coil unwound as the tooth move. يعني أنا حتى يكون efficient activation لازم أسوي بالdirection of الcoil to be wound. يعني أنا مو ألف الcoil بنفس هذا الاتجاه أسوي الactivation، حتى من يتحرك من أن يصير unwound تنفتح هذه الcoil راح تصير توث موفمنت، تضغط على التوث. هاي كلها تشوفوها بالمختبر
active component of الأورثودونتيك appliance. زين، ايش قد الدايمتر اللي نستخدمه؟ أقل شيء minimum 0.5 ملم. زين. However, wire of this diameter is liable to distortion or breakage بالفعل. And therefore some designs are protected by acrylic مثل palatal finger spring اللي هو نفس guarded finger spring، أو نقويه by شنو؟ by sleeving in tubing. هذا الحكي شنو معناته؟ معناها نمبر 1 هنا أني عندي 0.5 ملم واير، فهذا يصير easily distort. فأني شو أسوي؟ طولته، بس شلون سويت guard below the acrylic، سويت بوكس من الأكريليك. ليش؟ حتى لا يصير عندي ديسلوجمنت، بنفس الوقت أني استفاديت من هذه الخاصية. بينما هنا أنا إيش سويت بالبكل كناي ريتراكتر؟ الواير هو 0.5 بس أني شلون دخلته؟ لأنه هو كلش فليكسبل، دخلته بسليف. سليف مثل الأكمام، هي يعني تيوب ايش قد الدايمتر مالته؟ 0.7. فهذا راح ينطيني سترينز، والواير ال 0.5 راح ينطيني flexibility، فاستفاديت من خاصية ال strength and flexibility of the wire. Another active component اللي هو السكرو. طبعا السكرو is versatile than the spring. ليش؟ لأن السكرو ما أقدر هياته مكان واحد أخليه بيه يحرك لي بلوك اوف تيرز. اذا اخليه انتيرير يحرك لي انتيرير تيرز، مثل السبرينج في اماكن مختلفه، في اشكال مختلفه. هنا أنا طبعا المور اكسبنسيف مور بلكي السكرو، بس هو شو وقت يفيدني؟ لما a number of teeth are to be moved together. For example, in an appliance to expand the upper arch on the mid-dentition where retaining an appliance is always difficult. هذه الحالات اللي indicated بيها السكرو. السكرو منين يتكون؟ هذه الجزئين يتكون من عندها، وتشوفون هذه يعني يعني مثل البرغي، بس بالنهاية هو راح يكون هالشكل inside the patient mouth. بهالصورة راح تكون اكو فتحة، تشوفون هذا السهم، هاي الفتحة اخلي بيها الكي. This is the key. اخليه بفتحة ويا الدايركشن هذا اوف الارو، راح انطي ربع فرة راح انطيه، يعني 0.25 ملم. زين، هذه راح تنطيني اكتيفيشن مرتين بالاسبوع. اسوي له هذه الاكتيفيشن. طبعا اعلم الام او الاب انه يسوون هذه الاكتيفيشن. ايش راح يسوي لي؟ كل ما يفتر فرة راح يفتح لي تلاحظون كل ما أفر فرة راح ينفتح هذا الأكريليك، بالتالي شوية شوية تتوسع هاي الفتحة. بالمقابل ايش دا يصير؟ تلتينج للبوستيريور تيث بليتالي، العفو، بكالي. تلتينج للبوستيريور تيث بكالي. ايش وقت؟ كل ما افتح السكرو، فراح تصير فورس وين؟ على البليتال سايد اوف ذا تيث. هذه الميكانيزم اوف اكشن اوف السكرو. الاكتيفيشن limited by the width of periodontal ligament. ليش ربع فرة؟ لأن أنا عندي periodontal ligament وعندي bone وعندي cells. إذا أنطيه أكثر فرة كاملة يصير pain ويصير crash ويصير necrosis، وراح تتوقف التوث موفمنت. هسه هاي راح تاخذوها محاضرة إن شاء الله. Another active component هو الإلاستيك. هذه الإلاستيك، هاي أكياس بها إلاستيك. هاي شلون أستخدمها؟ تشوفون هنا هذا الهوك نخلي بيه الإلاستيك ونسحب الأسنان. هنا أيضا إذا تلاحظون خالين بيه modification للremovable appliance، نخلي بيها الإلاستيك. حقيقة يعني حتى أكون صريحة وياكم، نادر ما تستخدم ويا الريموفبل ابلاينس، او نادر ما ليش؟ لان هسه الفيكس ابلاينس مثل ما قلنا كلش متوفر، فنستخدم الفيكس ابلاينس. لكن هم لازم تعرفون احيانا ويا الاكسترا اورال ديفايس نستخدمها، يعني نستخدم combination removable and extra oral device. والانترا اورال نستخدم هاي الالاستيك. طبعا شنو تختلف احجامها
تختلف أحجامها بها قياسات وتعتمد كل قياس ينطي فورس معينة نختارها حسب التوث اللي نريد نحركه المولر مو مثل الكناين من أريد أحركه نعتمد على عدد الروت وعلى السيرفس اريا الريتنتيف كومبوننت مثل الادم كلاسب والليبيال بو والبول اندد كلاسب تي كلاسب أيضا عندنا ideal requisites يعني ideal requirements لازم موجودة بالكلاس أي كلاس شنو هي؟ Class should provide adequate resistance against displacement طبعا جدا مهم لأن أساس عملها تمنع لي displacement of the appliance. Class should be passive ليش؟ لأنه أي قوة راح تأثر لي تسوي لي unwanted tooth movement فإذا هي should not produce unwanted tooth movement. Active class can exert palatal force on the teeth راح تسلط لي force ممكن إنه يدخل inside the palate التوث إذا كانت قوية الكلاس. They should be easy to fabricate لازم تكون سهلة الصنع. Adjustment should be easy. It should not get distorted easily due to a frequent removal and insertion لازم تتحمل لأنه البيشنت هواية يشيله ويحط الابلاينس. Class should not interfere with occlusion. Class should be versatile يعني modification according to usage must be possible. Modification شنو؟ يعني أقدر أسوي لها soldering welding أخلي لها هذه الموديفيكيشن تلاحظون يعني أخلي لها فد هوك أربطها ويا another component. Class should provide retention in partially erupted and deciduous teeth also طبعا احنا نعرف partially erupted كلش صعب يصير بيه retention بس لازم أسوي الكلاس بحيث يصير good retention. They should not irritate the soft tissue and finally they should function as encouraged part also if required. طبعا احنا قلنا retentive component أيضا يساعد لي بالencourage. Thank you انتهت المحاضرة أنا جدا أشكركم وإن شاء الله أشوفكم ونكمل المناقشة شكرا جزيلا.